السلام عليكم ورحمة الله. اليوم خرجنا وقلت علاش لا، كاينين تخفيضات علاش ما نصورهمش معاكم. تعالوا تشوفوا معايا التخفيضات اللي كاينين هاد الفريريقات كيف ما كتشوفوا. عجبوني هاد الفريرقات، غير هي كل وحده بالثمن ديالها، زوينين بزاف. كاينين هادو دايرين 89 درهم، هي هذه اللي على 3 ترونسبارون. كاينه هذه دايره 139 درهم، وكاينه هذه دايره 59 درهم. هذه دايره 99 درهم اللي بالغوز. كاينين هاد الطباسل دايرين 10 دراهم ديال الحطه اللي بغا يحط فيهم. وكاينين هاد الجبانات دايرين 29، زوينين هاد الجبانات. كاينين حتى الجبيبينات ديالهم صغيورين. كاين هاد الجبيبينات صغار دايرين 9 ديال الدراهم، حتى هما مزيانين. كاين هادي ديال الزاج دايره 39، حتى هي زوينه. البنات سمحوا لي، كنت كنصور وكان زحام بزاف وما كنقدرش نصور على حسب كاينين الناس، ما كنبغيش نشدهم، يعني غير سمحوا لي في هذا الفيديو وصافي، غير قبلوا عليه كيف ما هو. كاينه هذه حتى هي ديال بغيتي تحط فيها الزبده ولا الزيت ولا اللي كان فيها الالوان، حتى هي زوينه دايره 19 درهم. كاينين حتى هاد القريعات ديال الزيت ولا العصير، حتى هما زوينين. فيهم هاد كيف ما كتشوف هاد الروبيني الصغير. كاينين حتى هاد الكاسرونات فيهم 3 دايرين 169 درهم، فيهم 3 ديال الكبيرة والصغيرة، حتى هما مزيانين. وكاينين حتى هادو ديال القهوة ولا الحليب، حتى هما زوينين، عجبوني، دايرين 39 درهم. وكاينين حتى هادو دايرين 169 مقلات، فيهم غير جوج ب 169، حتى هما مزيانين. كاينين البنات هاد لي غوجمون حتى هما عجبوني، كبارين زوينين، دايرين 21 درهم. والله الا غزالين، فيهم الالوان كيف ما كتشوفوا، اورانج، فيهم لوينات زوينين. كاينين هاد الصغار دايرين 19 درهم، والله الا زوينين. كاينين هاد البواطات دايرين 22 درهم. كاينين البواطات بزاف فيهم الاشكال والالوان. كاينين حتى هاد الليمون هادو حتى هما مزيانين، غير هنا راهم جاوني غاليين، دايرين 22 درهم، جاوني شويه غاليين. وهاد الكبار هادو دايرين 29 درهم، جاوني غاليين. ما عرفتش، جاوني انا غاليين بزاف. وهنايا البلاصه ديال الاجبان لعشاق هاد الفرomاج والهاد الشيء ديال لا شاركوتري كلشي حتى هو فيه التخفيض. حتى هو هذا غير بغيت نوريه لكم، حتى هو فيه التخفيض. اي حاجه فيها مهبطين لها شويه في الثمن. هنا الشوكولات، شوكولا لعشاق الشوكولاته، حتى هي راها كاينه بثمن مزيان، حتى هي ناقصين لها في الثمن ديالها على حساب حلول سنة جديدة غادي تدخل 2020. الله يدخلها علينا بالصحة والسلامة ورفع علينا هاد البلاء يا ربي. كاين حتى هاد الشكلاط هذا ديال الوليدات ديال 15 درهم، بواطه كبيره،
هي مزيانه. كاين هذا حتى هو شوكولا داير 69 درهم. كاينه نوتيلا، يعني عشاق نوتيلا دايره 36 درهم. انا شخصيا كيعجبني المذاق ديال النوتيلا بزاف بزاف والله، زعما صراحه النوتيلا كلشي كيبغيها. كاين حتى هذا ديال سطيلات ديال 23 درهم. كاين هاد الشوكولات هذا حتى هو داير 11 درهم. حتى هاد الشوكولات خطير جدا. كاينين اختي الطيسلات عجبوني هادو بزاف دايرين 19 درهم. غزالين حتى لا كولور ديالهم واعره. هادو دايرين 9 ديال الدراهم وهادو دايرين 14. كاينين هادو كبارين شويه دايرين، هادو كبار كيدايرين 59. هادو كبار اللي بغا الحطان زوينين ترونسبارون. كاينين هادو زعما اللي باغي يسمكي فيهم والله كبارين دايرين 75 درهم غزالين. وحتى هاد لا كولور سطاني جاني غزال بزاف. اما هذا خطير جدا صراحه. جايبين هاد لي كولور واعرين بزاف والله. هاد الجبيبات دايرين 29 درهم وكاينين دايرين 19. كاين هاد البورت كيك حتى هو زوين كيتغطى وكل شيء. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا غطيته باش يبان حتى هو زوين اللي بغى يحافظ على الكيك ديالو. وكاينه هاد التفصيل على شكل ورقه داير 99 درهم. البنات البورت كيك داير 119 درهم. كاينين حتى هاد ليمون ديال الفران حتى هما دايرين 89 درهم. فيهم زوج، فيهم الاشكال. كاينين هاد المربعين، كاينين اللي اوفال، كاينين اللي مستطيلين، كلهم مزيانين. كاينين حتى اللي دوائر حتى هو. لعشاق الحلوى الكريميه على حسب نويل دايرين حتى هاد الغيون ديال الحلوى الكاطو زوينه هي. قلت علاش ما نوريكمش، ولكن عرفتوا راه البنات كان زحام بزاف عليها. كنت غير كنشوفها غير كتخوى شويه كنمشي نصور. كيف ما كتشوفوا كاين الاشكال والالوان والمذاقات مختلفه. كتشوف هادشي دايرين على حساب كريسماس. والاثمنه كاين اللي دايره 12، كاين اللي دايره 27، كل وحده وشنو. كاين اللي دايره 49. كل حلوه والثمن ديالها. البنات عجبني بزاف هاد الغيون دايرين حتى لا جينواز. ها هي كيف ما كتشوفوا. اللي بغى يصوب الحلوه راسو، لما كاين البنات بصح ما كتصدقش ليهم الحلوه، كاينه جينواز. وهنايا كاينين هاد الشي ديال السافان ديال اللي بغى يدير الاعياد الميلاد، اللي بغى هاد الغيون تاعي فيه داكشي كلشي ديال اعياد. انا عجبني هاد السافان ديال 19 درهم. خديت منه وحيده بوغ ديكور وصافي. هاد العيبات حتى هما دايرين 19 درهم. هما زوينين. شي ديكور ديالهم كيفاش داير صافي. وهاد الشيء راه كيبقى ديال الساطا. وكاين اللي بغى دوك البيبيقات ديال اعياد الميلاد او ديال الصبيان اللي كيبغي يدير الصور للوليدات. كاينين هما كيف ما كتشوفوا كل حاجه الثمن ديالها ابتداء من 2 دراهم حتى ل 12 درهم. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا صافي الجوله ديالي معكم سالات. كنتمنى تكون راقت لكم البنات. ما تنساونيش في الجيم والبارطاج والدعم ديالكم. وكنشكر بزاف البنات الجداد اللي ولاو معايا في القناه.
وحتى القدامى حتى همايا. يلا بسلام عليكم، باي باي.